بسم الله الرحمن الرحيم. يا نور النور يا الله يا رب يا معبود، يا بتر يا فرد يا الله يا رب يا معبود، يا أبد يا سند يا الله يا رب يا معبود، يا أحد يا صمد يا الله يا رب يا معبود، يا عفو يا غفور يا الله يا رب يا معبود، يا مدبر الأمور يا الله يا رب يا معبود، يا لطيف يا خبير يا الله يا رب يا معبود، يا تواب يا أواب يا الله يا رب يا معبود، يا مفرج يا ناصر يا الله يا رب يا معبود، يا باذخ يا فتاح يا الله يا رب يا معبود، يا مهلك يا منتقم يا الله يا رب يا معبود، يا منتصر يا مدرك يا الله يا رب يا معبود، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم، له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه، واخلف على كل غائبة بخير. اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك
أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا وأعمها فضلا وخيرها عاقبا. يا نور النور يا الله يا رب يا معبود. يا متر يا فرد يا الله يا رب يا معبود. يا أبد يا سند يا الله يا رب يا معبود. يا أحد يا صمد يا الله يا رب يا معبود. يا عفو يا غفور يا الله يا رب يا معبود. يا مدبر الأمور يا الله يا رب يا معبود. يا لطيف يا خبير يا الله يا رب يا معبود. يا تواب يا أواب يا الله يا رب يا معبود. يا مفرج يا ناصر يا الله يا رب يا معبود. يا باذخ يا فتاح يا الله يا رب يا معبود. يا مهلك يا منتقم يا الله يا رب يا معبود. يا منتصر يا مدرك يا الله يا رب يا معبود. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف على كل غائبة بخير.
اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا وأعمها فضلا وخيرها عاقبا.